واللي قال لكم عندها عرق مغربي، المغاربة ما همش مغاربة هادو اللي كنت تقولي انا عندي عرق مغربي. الا عندي عرق مغربي oui après، الا عندي عرق، انا عندي عمتي تسكن في المروك، مالها المغرب؟ باغي تقرعي لي عمتي تسكن في المروك؟ باغي نسقسيك، انا عندي عمتي تسكن في المروك، انا نعشق في المروك ونبغي نمشي نحوس فيها، تقرعي لي مغرب؟ باغي غير نسقسيك، اللي قالت لكم عندها عرق مغربي هذا الخرا ولا الخراي دخل؟ مالها المغرب؟ مالها المغرب؟ مالهم المغاربه؟ مالهم؟ انا باغي نفهم علاش نتوما اللي تكرهوا المغرب تدخلوا عندي تقولوا لي قالوا لكم عندك عرق مغربي، راكي تضربي على المغاربه، كي تشكمي المغاربه. نشكم لهم صحتي، نبغيهم اختي. نسمع نوض نعايرهم ولا نشكم لهم؟ سما نوض نطيح في المغرب ولا نشكم لهم؟ نعاير كاع en général المغاربة اللي امه سيدنا محمد ربي خلقها ويصلوا ويستغفروا، لا اله الا الله محمد رسول الله، كيفنا كيفهم. شنو هما ربي سبحانه وتعالى عطاهم مملكة، ملكه، ملك تاعهم، وحنا عندنا رئيسنا. كل واحد ربي شاد له في الدنيا بينهم بين اللي خلقهم. انا c'est qui؟ انا انسانه كيفي كيفكم، نحترم كل انسان، بغى مغربي ولا جزائري ولا تونسي ولا ليبي. سما دوك انايا نسبهم ونكلاشيهم ونعايرهم وراني مليحة وراني supporter كاع الجزائريين، زعما في صفتي جزائريه، ولا هضرت فيهم كلمة شابه راني نشكم لهم هكا. سما بيني في عينكم نتوما، حنا انا نعرف باللي عندي 1000 وحده جزائرية تبغي المغاربة كيما نبغيهم انا، وعندي 1000 واحد جزائري متزوج اختها تما ولا متزوج خوها تما ولا دايا سابهم مغاربة ولا ساباتهم مغاربه.